بداية عمل جديد، عمل جدار من الجبسن بورد. جبس مقاوم للرطوبة. ادي هنا واحد هنا اهوت، والتاني هنا اهو. طبعا احنا لسه ما اشتغلناش، فهنشتغل بقى لما نخلص بإذن الله. معلم جبس بالرياض، تنفيذ جافة انواع الجبسن بورد. عايز الصوف صخري ضغط 50. عايز الصوف صخري ضغط 50 يا جماعة. الصوف الصخرة عشان اللي ما يعرفوش يا جماعة، ده بيبقى كثافته 5 سنتي، وفي منه مقاسين، في منه 40 و60. ده 60 عشان بس الناس تاخد بالها، ده 60 ضغط 60. يلا يا حاج. ماشي. تم الانتهاء من الأعمال. معلم جبس بالرياض. ماشي يا باشا، تمام. معلم جبس بورد بالرياض.